أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف تا با تا سا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف سا ألف باسين ياسين نون سين تاسين ساسين ساجيم تاح نون خ ياح باجيم ياميم باميم نون ميم تاميم ساميم بايا يايا نون يا تايا سايا نون بالام تا نون لام بايا لام يا تا لام سا لام نون بانون بانون نون تا يا نون يا تانون سا نون جيم حا خا حاسا خابا جيم تا حاتا يا جيم با با خاتا تا ها باتا يا ها تاها نون تا ها يا هابا باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خا دال را ذا جيم را خا ذا را ذا يا را تا ذا سين شين سين لام شين لام صاد غاد ضا ظا صاد با ضا با صاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال دا غين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا فاء قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم تا